السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في ايبيزود جديدة اللي هي التاسعة في الفورماسيون ديالنا ديال سيج كونطابيليتي سون الاي سيت، واللي غادي تدوي على لا كرياسيون دين سوسيتي. وكيف ما جرات العادة، هذا هو لا دوزيام كا بارتيكولير اللي غادي تكون فيه واحد البوتيت ريفيزيون على لا كونطابيليتي دي سوسيتي اللي ديجا قارين الناس ديال لافاك والناس ديال الجيستيون والناس ديال الكونطابيليتي، وندخلوا اللوجيسيال ديالنا على بركة الله. اول حاجه تندخلوا هنايا التريتمون جورنو دو سيزي، نجبدو الدوكيمون ديالنا اللي خاصها تكون ديجا واجده، اللي هي لي زيكريتور كونطابل. ديجا حاط واحد التصويره هنايا ديال واحد لا سيزي اللي هي هادي، وندخل اللوجيسيال ديالنا. اول حاجه شوفوا بعدا هاد ليكريتور كونطابل اللي متكانت لو 1.6، وبدات بلا سوسكريبسيون دو كابيتال. نجيو هنا لو موا 6 اللي هو جوان. ها هو اول اوبيراسيون غتكون اوبيراسيون ديفير. نديرو اوكي، نديرو لا دات ديال اليوم اللي هي لو 9. نيميرو دو فاكتور حنا ما خدامينش على شي فاكتور باش نديرو لا نيميرو ديالها، غادي نبداو ديريكت بالنيميرو دو كونت ونشوفو شنو عندنا في الاول. اسوسي كون دابور اون نيميرير بان مونطون ديال 220000. نكتبوها هنايا. النيميرو دو كونت ديالو هو 34611. 34611 في الليبيلي غنديرو سوسكريبسيون. سوسكريبسيون وفي المونطون غنديرو 220000. 220000 ونديرو اونطري. هاهي دارت عندنا هنايا لا دوزيام كونت اللي هو اسوسي كون دابور اون ناتور اللي هو النيميرو دو كونت ديالو 34612. 34612 حتى هو سوسكريبسيون بمونطون جو بونس كان 180000. وي 180000. 180 180000 اونطري. وفي الكريدي عندنا كابيتال سوسيال اللي النيميرو دو كونت ديالو 1111. 1111 وما تحتاجوش تجيو تكالكيليو هنا المونطون. اون فوا تكليكي هنايا على كريدي وتجي لهنايا ودير ايكيليبر. ايكيليبر هي كالكولي هنا 400000 ودير اونطري. هي دارت في الكريدي 400000. هذه كانت لا بروميير écriture ديال لا سوسكريبسيون دو كابيتال. وندوزو لا دوزيام écriture. هاهي تطلع لك هنايا راه هاد القلم هذا كيعني بلي ان لوبيراسيون تيزات، ومنو تقدر تعاود تكليكي عليه وتعاود تدخل وتعدل عليها الا كان عندك فيها شي خطا ولا شي حاجه. نشوفوا لا دوزيام écriture هي لا ليبراسيون دي زابور اون ناتور. هادي غنديروها في لي زانوفو، يعني لي شوز لي جداد في لونتربريز تزادو. ندخلو هنايا لي زانوفو، نديرو اوكي، نديرو لا ميم دات لو 9. النيميرو دو كونت نشوفو لا بروميير كونت اللي عندنا والمونطون ديالها. عندنا فوند كوميرسيال 100000. فوند كوميرسيال الفوند كوميرسيال النيميرو دو كونت ديالو 2230. 2230 في الليبيلي
نديرو libération des apports en nature بان مونطون ديال 100,000. 100,000 هي هادي اونطري. كإشارة فقط وكتذكير بالفرق بين لي زابور اون ناتور و لي زابور اون نيميرير. لي زابور اون ناتور هي اي حاجة ملموسة، شي حاجة ملموسة، و هذا و لي زابور اون نيميرير هي شي حاجة ديال الفلوس العاقة. نكملو لوبيراسيون ديالنا. عندنا ماتيريال اي اوتياج ب 50,000. ماتيريال اي اوتياج نيميرو دو كونت ديالو هو 2332 2332 بان مونطون ديال 50,000. نديرو اونطري ونرجعو هنايا. عندنا ماتيريال انفورماتيك ب 30,000. ماتيريال انفورماتيك اللي النيميرو دو كونت ديالو ماتيريال انفورماتيك بلاتي نرجعو نشوفو 2355 بان مونطون ديال 30,000. اونطري و غيتكريديت عندنا اسوسي كون دابور اون ناتور اللي النيميرو دو كونت ديالو 34612 34612. و كيف ما قلت لكم قبيله يكفي انك تورك هنايا على الكريدي وتجي دير هنا اكيليبر و تيدير لك لا كالكول اوتوماتيكمون 180,000 و تدير اونطري. وها هي لا دوزيام اوبيراسيون ديالنا داز. شنو باقي عندنا؟ عندنا هنا ليبيراسيون دي زابور اون نيميرير دو 50%. هنايا داروا واحد الكا اللي داروا فيه لا ليبيراسيون بارسيل، داروا لا مواتي وعاد غيديروا عاوتاني لا مواتي. حنايا بلا ما نعقدوها غادي نديرو بحال داروا لا ليبيراسيون توتالمون، يعني هاد جوج ديال لي زوبيراسيون، هاد الثالثه والرابعه غنشركوهم في اوبيراسيون وحده، حيت هنايا داروا لابيل وهنا داروا نو ابلي. المهم حنا غنشركوهم في اوبيراسيون وحده باش ما يتلفش لكم داكشي من الديبار، باش نبسطو عاوتاني باش يكون داكشي بسيط. نديرو اول كونت 34611 غنديروها في بنك، غنخدمو في لا بنك. ندخلو لا بنك اوكي. لا ميم دات لو 9 هنايا قلنا 34611 غادي تكون عندنا في الكريدي بوغ ان مونطون ديال 220,000 اونطري. و ها هو دار لنا لا سونطراليزاسيون راسو، دار لنا لا بنك في الكريدي حتى هي في لا دي بي عفوا ب 220,000. للاشاره فقط باش ما تخربقوش هنايا، هاي هنا عندنا 110,000 وهنا 110,000 110,000 110,000. هنايا غير فرقوها، لا طلعتو هنايا الفوق كتبان لكم ديجا هنايا كاينه 220,000 اللي هي هادي لي زابور اون نيميرير، هي اللي درت انا دابا. هاهي هنايا لي زابور اون نيميرير، ها هي عفوا ها هي كطلع لكم هنا اسوسي كوم دابور اون نيميرير، هي اللي درت فيها 220,000 وديبيتيت لا بنك. بسيطه ماشي شي حاجه صعيبه. بقات لا ديغنيير ايطاب واللي هي لا ريغلومون دي فري دو كونستيتيسيون، حتى هي غادي تكون في لا بنك. نرجعوا لا بنك، لا ميم دات نيميرو دو كونت غادي نديرو
لا فخي دو كونستيتيسيون غنديروها في الديبي، ها هي نديروها هنايا اللي النيميرو دو كونت ديالها 2111. في الليبيل نديرو ريغلومون، règlement des frais de constitution بان مونطون ديال 13150. نتاكدوا من داك المونطون واش هو هذاك. هي هذيك 13150. ونديرو عاوتاني اونطري، وها هو دار لينا عاوتاني لا سونطراليزاسيون الراسو، ها هي دايره لينا في الكريدي 13150. هاكا كتكون الديبي ديما قد الكريدي، وهكذا تكون سالاش لاسيزي ديال هاد لي زيكريتور اللي درناها بكا سامبل باش ما تعقدش. وان شاء الله نديرو التتمه شيك اخر في ليبيزود الجايه. وإلا كنتو من المتابعين ديالنا راه ان شاء الله جايين بزاف ديال ليكا اللي مختلفين، ولا ما كنتيش من المتابعين كنتمنى تهبط لتحت دير واحد الابوني وواحد اللايك كتشجيع على الاستمرار. ودمتم في رعاية الله.